مشاهد صدمت المجتمع كله، كلاب مربوطة، كلاب في شولة، إجراءات قاسية لتدريب الطلبة على حيوانات حية. النهاردة هوريكم العهد الجديد لكلية طب بيطري جامعة القاهرة. هتعمل العملية وتتدرب بس في العالم الافتراضي. هنا بكشف على حصان وهعمل له عملية، ولما دخلت القاعة ذهلت من المنظر. إيه العدد ده؟ كلية الطب البيطري جامعة القاهرة واحدة من أقدم وأهم كليات الطب البيطري في مصر والشرق الأوسط. وصلت مكتب العميد، الرجل المحترم الأستاذ الدكتور أحمد سمير، صديق العمر واللي عنده دايما فكر جديد مبدع في عالم الطب البيطري، والدكتور عبد الباري برنس كذلك، مجموعة من أجمل الناس، علماء لهم قامة كبيرة جدا. وأنا ماشي لفت نظري الكلب البلدي اللي نايم في هدوء ده. هي دي كلية الطب البيطري اللي أنا بحلم بيها، إن الحيوانات تكون موجودة في سلام وأمان، يحسوا إن ده بيتهم، هم دول اللي بيساعدوهم. ويلا بينا على المفاجأة النهاردة. طبعا شفتوا قبل كده مناظر لتعذيب الحيوانات وناس اشتكت. قول لي نفسك في ايه؟ نفسي اعمل حاجة كبيرة، اعمل مستشفى بيطري كبير، اعمل جامعة بيطرية كبيرة يجي يتعلم فيها كل العالم، اسيب اثر. يعني الانسان لما يعيش لازم يفكر ان هو ازاي يسيب اثر. التصوير هذا اقوى بس هو يعني لا لعب كم فترة يعني كم يومين ثلاثة عندنا تليفون كذا بيتلف عليه تفضل دي قوة. بشتغل قبل كورونا بشتري على اعلاف للحمير وبشتغل وبحصل منه المصاريف الفترة، وبنجيب يوميات 60 70 دينار، يعني ما بنسأل انسان في طلبة الشعير. الحين لما صارت كورونا قلت كيف بدي اقدر اتعامل اليوم، انا عيش حتى اطعمهم. Mobile clinic card, bring them here and we just give them food and water and proper feeding and they improve.